مأخوذة من العاملين بوكالة تونس أفريقيا للأنباء ومن الصحفيين العاملين بها زادة. هي تسمية تحمل رائحة اللون السياسي المفضوح. جابونا قوة في حياتي، عمري 47 سنة، أنا عمري ما ريت اللي صار نهارتها. deux minibus قرابة يمكن 8 كراهب باقة، سيارات نتاع 4x4 هذيك العدد نتاعها ما نتفكروش، كراهب صغيرة، الموتورات ما نحكيلكش، وهدوا علينا الا الداخل وشدونا ما نحكيلكش، فهمتني؟ هو في الظاهر انه دزان، فهمتني؟ تعرضنا للعنف.